غادي ندير معكم ماسك او قناع للشعر الجاف. هذا القناع اللي عنده يعني عنده واحد النتيجة من المرة الاولى، يمكننا نستعملوه جوج ديال المرات في الاسبوع، يمكن مرة في كل 15 يوم، غير المهم اننا نداوموا عليه. يعني قررنا ان نديروه مرة في 15 يوم، فخصنا مرة في 15 يوم ضروري نديرو، ما نعكزوش عليه. قررنا نديروه مرة في الاسبوع، فكل اسبوع يعني خصو ليه النهار ديالو ونديرو فيه هذا الماسك. غادي نحتاجو فيه كيف ما كتشوفوا l'avocat اللي تكون طايبه، يعني ما تكونش باقا خضرة، تكون طايبه. عندي جوج معالق ديال الزيت الزيتون او زيت البلدية. يمكن لكم تستعملوا اي زيت عندكم، زيت اللوز، زيت l'avocat. الا لقيتوا زيت l'avocat من الاحسن. فانا كما قلت لكم دائما كنستعمل مكونات بسيطة باش ما نكثرش عليكم.